بور لو كوفر تاعنا تجوز رجلك من تحت ويتحل. ريبياتا بريفيير. الوغ بور لا بروميير بي ام دبليو اللي راح نبريزونتيوها elle se trouve عند توب اير اوتو. دونك شفنا مرسيدس، شفنا اودي ولا كونكورونت تاعهم بي ام. بور لا بروميير بي ام اللي راح نشوفوا سي لا 218 دي فيها 150 شوفو. هذا كامل راح نشوفوه اليوم. دونك لا كولور تاعها الي اكسبسيونيل. لا نوفيل كالندر تاع بي ام دبليو اللي كريتيكاوها بزاف من بعد نهضروا عليها. دونك كيما العاده نهضروا على المحرك، نديروا دوره خفيفه من برا نشوفوا السياره تاعنا، نهضروا على المزايا اللي فيها من الداخل. خلونا فوزافي دون لي كومونتير. هذا كامل نشوفوه في هذه لا فيديو. نو بوجي با ا تو سويت. دونك هاو لو موتور تاعنا سي ان ديزل 150 شوفو ماشي كبير بزاف بصح قيس السياره هي كاع ماشي كبيره بزاف. دونك لا بارتيكولاريتي نتاع بي ام كي تحل لو كابو ما كنتش نعرفها المعلومه باسكو فوالا ما كنت ويتش بزاف لي بي ام دبليو. كي تحل الكابو بعد نشوفوه لداخل كي ندخلو تجبد لا بوانيي اون فوا يدي فيرويا ومن بعد اون برانسيب عندك هنا ان بتي كروشي طبعو باش تقدر تحل لو كابو تاعك. دونك في البي ام دبليو نو تجبد اون بروميير فوا يطلع لو كابو مي يقعد بلوكي، يقعد مبلوكي، تزيد طلع لا ميم بوانيي اون دوزيام فوا. دونك طلعها زوج مرات يولي لي برجي لهنا طبع برك الكابو تاعك فير لو وتتحل وتقدر تطلع على الموتور تاعك. دونك معلومه جديده ليا ان شاء الله نكونوا فدناكم بها، جبناها من عند توب اير اوت. هذا لو موتور فيه 330 نيوتن متر، فيه 150 شوفو وفيه 4 سيلندر. فوالا سي ان ديزل قد الطوموبيل هذه. il n'est pas surpuissant c'est pas une voiture de sport mais بصح قيسها الاز تمشي بها بلا aucun problème. نبداو لو تور تاعنا من برا. نبداو ب لي فار اكسبسيونيل هادو دونك اون فورم 3 دي. بيان سور لا سيناتور تعرفها كل يوم كي تشوفين بي ام دبليو بارابور لا كالندر تاعها ومام لي فار. دونك لا سيناتور لومينوز ما تبدلتش بزاف. فوالا لا كالندر يقولوا باللي كبروها بزاف ومن بعد نشوفوا اون سيري 5 وعطونا رايكم. ماتنون ولا لازم يبرد المحرك لازم وشباح كاين اللي عجبو كاين اللي ما عجبوش. دونك هنا نلقاو اون نيونس بين الكري والكحل هايله. دونك لو كانت السياره كحله كانوا هادو كامل ما يبانوش. دونك لو في اللي غريز تخلي كامل هاد لي بتي ديتاي نوار يبانو. لي ني دابي كيف اون نوار ولا كالندر جايه اون كروم. ونلقاو واحد الشكل هنا il ressemble beaucoup تاع لا ليون. دونك ولا صحت لنا الفرصه نشوفوا من بعد الكابو هذا شكون يلسي انسبيري من خوه. عندنا دي جونت بيتون بيكولور سي دي 18 بوس مي لو غاباري تاع لا فواتور صغير. دونك دي 18 بوس ديجا يخرجوا عليها تري بيان. دونك سي ان باك ام نلقاوه في لي جونت. نلقاو لا سيناتور فلال. عندنا لو بات كاس بومبي les insertions de clignotant le rétroviseur وهاد لي 3 بتيت غريف تاع لا سبورتيفيتي ما ترميش عينك لداخل. انا جايين بالعقل ما تقلقش. 4 بورت دونك ان كوبي اون بتيت برلين كوبي. سوي تري كونطون كي درنا بدينا بهاد لا بي ام. دونك كيف كيما الملاحظه تاع الامام لو كانت كحله كانوا هادو لي بريز دار انفان سورتي دار فيكتيف ما يبانوش. دونك عندك لي ديتيكتور لي كاتافوت لا نوفيل سيناتور هذا كامل يشعل بركا مغلوقه السياره تاعنا من بعد نعاودو نشوفوه. دونك تلقاها في روح لا سيري 5 روح السيري 4 كامل هكذا. فوالا لا ميم شوز نفس الملاحظه. لو كانت السياره كحله هادو كامل ما تشوفهمش. دونك هاو علاش هاد لا كولور شابه بزاف. عندنا لو ديفيزور اونتر لي دو بو ديشابمون. كي تشوفها هكذا تقول هذه بالك سي اون ايسونس مي نو سي ان ديزل. دونك لو طوا اوفرون نعاودو نلقاو نوتخ ديتاي اون نوار بلا ما نحكي لكم الحكايه. بلون لارج على السياره تاعنا. دونك هنا حبيت نوري لكم برك ان ديتاي. دونك عندنا هذه
راني وسختها تشوف الحاله كامل تشعل معليش سي با غاف. دونك هذه سي لانتيريور تاع لابورت اون برانسيب كي تفتح الباب باش تطلع على هذا راهو او ميم نيفو مع الزجاج هكذا باش يبان لكم. شوف دونك لابورت خارجه عليه بكالكو سنتيمتر، ولو كان نحل الباب تاعي هو يقعد لتم. فوالا هذا ما تلقاش في كامل السيارات وما تلقاش في كامل البي ام دبليو. حاب يقول حتى ولو عندك بي ام دبليو جديده هذا تلقاه غير في هذا نقولوا في هذا لو بوتي اونتر كوبي اي برلين تاعنا سيري 2. دونك هضرت لكم على لي زومبرانت في لي زوتر فييكول، هنا كاع كاين ايفيدامون هاي ليك مخبيه ماشي كيما تاع الاودي. نديرو هكذا الباب تاعنا ال سو فيروي وندخلو يدنا هنا ال سو ديفيروي. دونك اللي ما شافش نتاع الاودي لا فيديو نتاع لا اودي A6 راني نحطها لكم او دو سيت فيديو. دونك هاي لا سيناتور لومينوز اللي هضرنا عليها من قبل كومبليت، وعندنا هاد لو بتي بيكي راك تشوف ديسكري بلا ميم كولور مع لا كاروسري ويعطي لها اون سبورتيفيتي. دونك السياره شنو نقول لكم شابه بزاف بور دي جون اي دي موان جون، تجي بور تو الموند بوليفالونت اي لا نيون سونتر الكري اي لو نوار عجبتني بزاف باسكو تعاود تلقاها لو فيلي زجاج فومي سي ان ميلونج بين لو غري و لو نوار. لو فيلي لي جونت فيهم دو كولور سي ان ميلونج بين لو غري اي لو نوار. دونك تعاود تلقاها بارتو. فوالا السياره تاعنا من برا. نبداو نشوفوا السياره تاعنا من الداخل مي كيما العاده نبداو بالوراء. دونك بيان سور كوم جايه سو فورم تاع اون فواتور كوبي ما عندهاش لو كادرون نتاع الباب. دونك الزجاج كي تحل الباب تاعك لازم يحبط باش يقدر يخرج منه. نشوفوا فوالا مش عارف لا ماركيتو كي نعاود نغلق يعاود يطلع كامل هكذا. مام كامل لي فواتور اللي جايين بلا فورم كوبي. l'intérieur بسم الله ما شاء الله. دونك عندنا دو كوير اورانج مانيفيك سور بيكور اون بلون 3 بلاص حتى ولو السياره صغيره. الخطوط هذوك اللي راك تشوفهم لتما elles sont luminescentes d'accord. donc c'est une lumière هاي اللي بالك تبان لك في الامام ولا نطفي لك الفلاش تشوف فوالا تشعل بهذيك لا فورم. دونك لي اوريجينال. عندنا لي ديفيزور اريير وعندنا لا كودوار نتاعنا. alors on est bien installé, c'est très confortable, c'est une allemande donc مريحه سي سور. برك شويه صغيره دونك هاوليك ما قعدتش ان اسباس كبير قاعد هكذا برك فوق راسي. والقدام راني مدني الكرسي مع لا كودوار افون دونك هاوليك ليسباس اللي قاعد لي. حاب يقول زوج نكونوا طري بيان انستالي، ثلاثه شويه ضيق ما راناش في الجهه الاولى اللي شفناها المره اللي فاتت يعني نحطوا لك فوق هذا لا فيديو ولا حبيت تشوفوا. دونك عندنا هنا انا كودوار باش تكون مريح انت واللي قاعد هنا، زوج تكونوا طري بيان انستالي وعندك دي ديفيزور اريير وعندك هاد الليد دومبيونس اللي راك تشوفوه هنا في الباب. هذا سنا نغلق اللي ما نبانش مليح بصح هو يبان فوالا شوف الضوء. و لو كوير اورانج بارتو نعاودو نلقاوه حتى في البيبان. دونك لي بوانيي دو بورت اوريجينو بي ام دبليو و لي فيتر الكتريك تاعي. لا كوب تاع لي شاز افون راك تشوف كيفاش تشوفها من اللور تري سبورتيف. لو ديفيزور اريير وهذا لا كودوار اللي وريته لكم نكليكيو هنا بوغ اكسيدي لي بورت غوبلي تاعنا. هادي بار كونتر شويه خير من الجهه الاولى اللي شفناها المره اللي فاتت اللي يجو ديريكتومون لي بورت غوبلي. كان مليح لو كان خباوه يعني في مقام الجهه الاولى يسوى 3 مرات هاد السياره نلقاو هنا حاجه مسطوره مخبيه. دونك ولا ما حبيتش تشوفها ما راحش تشوفها راهي لداخل حتى تعبز هنا فوالا. هادي فيما يخص لاغيير تاع السياره تاعنا. نروحوا للامام بسم الله نروحوا للامام. الوغ في هاد لا فواتور ما كاش كيفاش نديرو لو كونتاكت دونك يا نوضو يا نخلوها كيما راهي. دونك هكذا كالكو بار بالك راهو الكونتاكت ما نعرف. هاو الانتيريور تاعها بسم الله ما شاء الله. لا سيناتور ام باسكو قلنا سي ان باك ام سي لا فيرسيون سبورتيف تاع بي ام دبليو كيما عندنا في لا فيرسيون سبورتيف تاع مرسيدس سي ا ام جي باغ اكزومبل. لا فيرسيون سبورتيف تاع فولكسفاغن سي ار. دونك تلقى اير لاين هنا سي لا ام فوالا. دونك سي با اون سبورتيف مي عندها لا ليني تاع اون سبورتيف. الوغ نعاودو نلقاو لي سياج تاعنا او مانيفيك اورانج افيك دي سوربيكور اون بلون
ou une insertion du cuir noir, un mélange بين le noir et l'orange. Magnifique. انا نحب les intérieurs rouges, mais هذا ماشي بعيد بزاف على les intérieurs rouges. دونك هاي ليك لا لوميير دامبيونس هذيك اللي قلنا نلقاوها في الباب، تعاود تلقاها مام هنا في الطابلو دو بور شويه لهيك مانيش عارف لا يتبان لكم. دونك كي ندخل نوريها لكم. الوغ ندخلو نشوفو السياره تاعنا من الداخل. دونك لي بيدال، لاكسيليراتور، لو فران، وهنا وين تروبوزي لو بيي تاعك، وهنا واش كنت نقول لكم مقبل. دونك كي تحل لو كابو، تحل المره الاولى يطلع، مي بصح ما كانش هذاك لو فيران اللي تروح تنحيه، ماشي لو فيران، لا بتيت بواني اللي تنحيها بيدك باش يولي ليبر ويطلع للسما. كيفاش دير؟ لازم تزيد تجبد هذه اون دوزيام فوا باش يقدر يطلع للسما. كيما العاده يتبدلوا من السياره الاخرى مي يبقاو لي ميم. دونك شفناهم ديجا في لا اودي كامل اون جينيرال جايين هنا. تاع مرسيدس كي تطلع شويه في الاود غام تولي تلقاهم في البيبان اللي هي قدام لو بواني، لا بواني. دونك هنايا اون جينيرال. دونك شحال يحب يخرب فيهم يا سبحان الله. فيريفي ولا يمشوا. Voilà, le dos. Très bien. Voilà pour le soutien lombaire, tout ce qui est massage, etc. On a les 4 vitres électriques. On a la gestion des rétroviseurs, باش تريغليهم gauche ou droit كيما تحب. On a une et deux positions de mémoire. غادي نبقاو miroir parce que كنا نهضروا على الميروار جوست من قبل. ميموار نتاع دونك كي تكون تسوق نتا ولا يسوق خوك ولا تسوق نتا وتسوق مرتك، كل واحد كيفاش يحط الكرسي تاعو باسكو ماشي لا ميم طاي، ماشي لا ميم كوندويت. دونك تكليكي على الان تعاود تولي ديريكتومون نتاعك. هضرنا عليهم في لي فيديو اللي من قبل. هنا لا جيستيون تاع لا لوميير، عندك ميم لونتي برويار تاعها افون يلي اون لاد. دونك هنا كاينه بور لي لوميير تو سكي كلينيوتون اكسيتيرا. دونك هنا عندنا لي ليميتاتور ريغولاتور دو فيتاس ولاكسي لو cockpit virtuel تاعنا صغير مي لا فواتور صغيره. داكور سي une petite voiture عندها لو تان دو سبورتيفيتي هذاك. دونك on retrouve c'est pas du cuir, enfin si c'est du cuir mais très dur قريب رايح للبلاستيك avec du surpiqûre. هنا gris donc كلش en gris، وهنا c'est pas la même chose. d'accord c'est pas le même plastique ou là c'est pas la même qualité de matériaux qu'on retrouve بيناتهم. دونك صافي اون نيونس كي تكون تشوف ما كاش مونوتوني، ما كاش اعاده بزاف، ما تملش. فوالا دونك هنا عندنا لي كوموند تاع لا كليماتيزاسيون افون ولا اريير، عندنا هنا لي كوموند تاع لا راديو نتاعنا، وهنا لي كوموند في السوق. دونك اون ريمارك بلي لو نوفو بومو دو فيتاس ماشي كيما اللي كان بكري اللي مكتوب فيه، كان دايوغ جاي بالطول ومكتوب فيه لي بي ار ان دي كامل مكتوبين هنا وانت تطبع وترجع. دونك ماشي بهذا الشكل. بون عندك هنا دونك تاع لو موتور اون في، تحب تاكتيفيها ولا ديزاكتيفيها. عندك مارش اري، دونك عندنا مارش اري تاع لو موتور، لو مود سبور، لو مود كونفور، ايكو برو دونك ايكونوميك. دونك هنا لا ميزون في، هنا بور ديزاكتيفي لاد نتاع لو ستاسيونمون. ادميطون راك في لومبوتياج والعباد يقعدوا يقطعوا والطوموبيل تقعد تصوني وانت على بالك بلي ما كان حتى دونجي. دونك ديزاكتيفي باش ما تقعدش تصوني لك بلي كاين ان دونجي. دونك اون مولات باش تتحكم في ليكرون هدايا صغيور. هنا ديفيرونت اوبسيون. هنا بور ريفينير اون اريير لا ماب، دونك جي بي اس تاعك تحب تشوف الخريطه اكسيتيرا، لي ميديا اكسيتيرا. هوم سي تعاود تولي المنيو برينسيبال. دونك عندنا اون بريز 12 فولت، عندنا ان بورت غوبلي، وعندنا هنا اون entrée USB باش تشارجي التليفون تاعك ولا تدخل فلاش ديسك اكسيتيرا. الوغ كاسكون ريمارك اوسي بلي عندنا لو شارجور سون فيل. فوالا تحط التليفون تاعك هنا، دايرين لك هادي باش ما يطيحش وجايه تري مول من هيك. واش سي با اكزاكتومون واش كاين هنا مي باش ما يفسدش التليفون ولا ما يتكسرلكش دايرينها لداخل تري مول. عندنا انا كودوار اورانج كيما البقيه تاع لي سياج افيك اون سوربيكور بلونش. كي نحلوه واش نلقاو؟ دونك ان اسباس دو رونجمون. فوالا ونلقاو دي توش بيانو بلاك بارتو ايسي. هامليك توت اوتور. هاوليك ليكرون تاعنا كي نحب نتحكم فيه بلا مولات هادي. دونك بون نروح لانفيتي، نروح لانفيتي ندور ادروات اي فوالا هاني دخلت الانفيتي. دونك تحب تاكسيدي تقدر ميم دير ان كود بين. دونك
اللي ما عندوش le code il ne peut pas accéder à tout ce qui est média Allahu Akbar il peut pas accéder à tout ce qui est média tout ce qui est donné dans votre véhicule donc هذا c'est le bouton شفناه déjà في في الاودي mais بصح d'une autre sorte ماشي هكذا donc هذا c'est à la sécurité باش دير une sécurité maximale ولا personnalisée كيما تحبها donc تكليكي هنا ومن بعد فوالا ريغلاج بيرسوناليزي دير واش راك حاب تريغليها على حسابك فوالا اسكو تكون بعيد على الطوموبيلات باش تفريني الطوموبيل تسينيالي لك ولا تفريني وحدها كي يجي جايز ان انفون ولا دير اول اوف معناتها طفيهم كامل فوالا ما كان حتى حاجه ولا اول ان هذه معناتها تو فا توت اكتيفي كي تخرج لك من الطريق تسينيالي كي يقرب عليها كش واحد وانت تكون ساهي ولا غايس وتكون اون بتيت فيتاس تحبس وحدها كي تقرب بزاف على اون فواتور انت تليميتي انت تخير لا ديستونس هذيك تحبس مي بور فير كاع هاد لي شونجمون كامل هاد لي شونجمون فو يكون عندك لو مود باس نتاع لو فييكول ماشي نابورت كي يخرب لك في السياره نتاعك دونك كيما العاده في لو طوا اون ريتروف كامل لي بوطون تاعنا نتاع لو طوا اوفرون دونك هنا الي بانوراميك تزيد تعبز دونك اون بروميير فوا باش تنحي هذاك لو كاش اللي يكون يغطي الزجاج اون سكوند فوا باش تفتح لو طوا اوفرون فوالا نحبسوه دونك لي لوميير لا جيستيون تاع لي لوميير تاعنا شكون هو داير لا سانتور شكون ماهوش داير لو ميروار miroir de courtoisie. Donc on a fait le tour intérieur du véhicule. نشوفوا la malle, le coffre تاعنا. Donc pour le coffre تاعنا كيما شفناه في d'autres véhicules بيناتهم لا A6 تجوز رجلك من تحت ويتحل. هادي بيان سور ماشي يديك يكونوا ليبر وانت تروح تجوز رجلك من تحت سي دون لو كا وين يكونوا يديك محكومين تكون عندك قضيان ولا يتسيفي برك تجوز رجلك وهو يطلع وحده. دونك فوالا لو كوفر تاعنا ماشي كبير بزاف قيس السياره تاعنا بصح مازال عنده ان ايطاج سوبليمونتير هاوليك تحب تخبي فيه اوتر شوز كومام الي كونسيكون كبير ماشي نيجليجابل ماشي حاجه خفيفه. دونك فوالا السياره تاعنا شفتوها بالكامل خصتني غير نزيد لكم اون انفورماسيون. دونك هاد لو فييكول سي اون تراكسيون داكور دونك لي رو افون هما اللي يجبدوا اي سي با اون بروبولسيون كيما كامل لي نوفو موديل تاع بي ام دبليو دركا ولاو تقريبا هكذا. فوالا دونك سيتي لا فيديو تاعنا تاع اليوم شفنا فيها لا بي ام دبليو دي 218 دونك لي انتريسي بار سو فييكول ولا حاب يفيزيتيه مرحبا بكم عند توب اير اوتو مي تقدر ما تصيبوش كل يوم كاين جديد. انا حبيت نفيزيتي دوطر شوروم ما كفانيش الوقت كل ما نحب نروح نشوف ايور نقول هادو كملتهم يزيد يجي جديد. دونك نتوما ديروا في بالكم بلا كون جايين نشوفوا طوموبيلات شابين مي با فورسيمون هادي سي فاسيل تكون هنا. دونك فوالا اللي عجبته لا فيديو ما تنساش تابوني تخلي ان بوس بلو صافي توجور بليزير. سيتي تو بور موا سيتي لطفي ادا سيدانيا.